تعالوا إلى الخير يا مسلمون، تعالوا لننجح دنيا ودين، تعالوا لنعبر بحر الحياة بحب وود ونصح أمين. تعالوا نبدد سوء الظنون ونعمل ما يجمع المخلصين، ونجمع بعد شتات السنين قلوبا تضيء على العالمين. تعالوا إلى الخير يا مسلمون، تعالوا لننجح دنيا ودين، تعالوا لنعبر بحر الحياة بحب وود ونصح أمين. إذا الحق نادى فنحن الرجال، على الحق نثبت مثل الجبال، ومهما استبد علينا الطغاة صبرنا وبالصبر كان النضال. كتمنا مع الصبر نار الجراح، ولم ندع يوما لحمل السلاح، ولما سمعنا نداء الجهاد على المستبد عزمنا الكفاح. تعالوا إلى الخير يا مسلمون، تعالوا لننجح دنيا ودين، تعالوا لنعبر بحر الحياة بحب وود ونصح أمين. دعاة إلى الحق لسنا طغاة، ولسنا مع الذل نرضى الحياة، كراما حيينا ونحيا كرام، ونبغي الكرامات حتى الممات. ولسنا دعاة لسفك الدماء، ولا أن نخاطر بالأبرياء، ولا أن نهدد أمن البلاد لديني وأرضي جميع الولاء. تعالوا إلى الخير يا مسلمون، تعالوا لننجح دنيا ودين، تعالوا لنعبر بحر الحياة بحب وود ونصح أمين. نمد الأيادي عند الخطوب، وندعو إلى الأمن بين الشعوب، ونسعى إلى أن يعم السلام. إذا القدس عادت لنا عن قريب، هي القدس والقدس للمسلمين، ولن نترك القدس للغاصبين، ولن نستريح إلى أن تعود هي القدس مسرى النبي الأمين. تعالوا إلى الخير يا مسلمون، تعالوا لننجح دنيا